لونيل ميسي عنده فرصة تاريخية يحقق مع منتخب الارجنتين هذا اللقب، وللمره الثانية على التوالي بهاي نسخه كاس العالم 2026. راح تقول لي شلون وليش؟ ابقى وياي وانا راح افهمك شلون. بدور 32 الارجنتين راح تواجه الراس الاخضر، وبدور ال 16 راح تواجه يا اما مصر او استراليا، وبدور ربع النهائي راح تواجه واحد من اربع فرق: سويسرا، كولومبيا، كرواتيا او الجزائر. واحد منهم راح يواجه منتخب الارجنتين بدور ربع النهائي. اكيد منتخب الارجنتين راح يتاهل ربع النهائي وراح يواجه واحد من هاي الاربع فرق وراح يتاهل النصف النهائي وعلى مسؤوليتي. بس انت تتخيل نصف النهائي اذا المنتخب الارجنتيني راح يكون موجود واكو منتخب ثاني عن طريقه سهل، اذا بقى وفاز مبارياته راح يتواجه ويا الارجنتين. الكل يسال من هذا المنتخب؟ المنتخب هو البرازيل. انت تتخيل البرازيل الارجنتين نصف نهائي كاس العالم، الرقصة الاخيرة، نيمار ميسي، السامبا والتانجو. انا اعتقد انه هاي المباراة اذا صارت راح تكون اعظم مباراة بهذا القرن، او انا اقول اعظم مباراة بتاريخ كاس العالم من 2002 لحد الان، لان راح تكون مباراة مرعبة، مباراة طاحنة. هم يلعبون بالكوبا بدور ربع النهائي او بالنصف، مباراة خوف. زين ما بالك اذا انت بنصف نهائي كاس عالم، ما بالك اذا نيمار وميسي تواجهوا. اعتقد راح تكون مباراة كلش عظيمة. انا الصراحة متشوق لهذه المباراة واتمنى انه اشوفها.